يا جماعة الكورونا هي مرض مثل باقي الأمراض، لا هي عيب ولا هي وصمة عار، كل اللي عم بنصابوا فيها عم بيشفوا نهائياً. أهم شيء ناخذ بالإجراءات الوقائية والصحية، والله يحمي الجميع.